كاين اللي يسلم من كتسوق الحديد وما كتعرفش تهلل. قلت انا غادي نهلل عليها. اييه. وشوفوا عاودي الزرق. عقباك كاين زقها انت حل لسان تركب. هاي. انا دابا غادي للسوق اليوم غير الحد، الجو طيار، تسوق خضيره وهذاك الشيء، ونسمروا هاد الحماره ان شاء الله، حتى هي نديروا ليها شي صباط ان شاء الله. حماره كتاكل مع راسها وخدام وهو يبدل ليها في الصباط ديالها. هات شوف كيفاش كيتبدل ليها الصباط، ماشي بحالي انا لا بغيت صباط نمشي نعزلو. دريويشه مسكينه كدير الصباط من الحديد. علاش عركب وزيد؟ حيت عندها صباط من الحديد. هو دابا جاب ليها صبيبيط على قدها. سبحان الله، البهيم كيضرب في المسمار وما يقولوش اح. الخليقة ديال الله سبحانه وتعالى، شوف ما شاء الله. دابا كيقاد ليها في الرجيله باش ما تبقاش خارجه، داكشي اللي زي الضفار كيتحيدوا ليها. انا كتحيد في الضفار وصافي، هي كتاكل كاع ما مسوقه. ها مولفه داكشي. يا دابا الصبيبيط جديد تبارك الله. شو دابا كي جاية تجري الخضيرات قدينا ان شاء الله. ايوا بخير الامور على خير الحمد لله. وراه الصبيبيط فينا هو ركبنا عليها. ايوا الحمد لله.